نحن الآن في حديقة كوكنهوف، وهذه الحديقة هي تقريبا أكبر حديقة في العالم للزهور، موجودة في هولندا في جنوب أمستردام. هذه الحديقة تحتوي على 7 مليون زهرة، وهي أكبر حديقة في العالم لاحتوائها على الزهور. موضوعنا اليوم ليس له علاقة بالزهور، ولكن له علاقة بالشخير. ما هو الشخير؟ الشخير هو إصدار صوت مزعج أثناء النوم صادر عن منطقة الحلقوم، هي منطقة ما بين الحلق والفم. أثناء النوم يحصل لها اهتزاز وتصدر أصوات عند بعض الناس تكون مزعجة، قد تصل في بعض الأحيان إلى 80 ديسيبل، وهذا الصوت هو صوت مزعج جدا. إذا عرفنا أن صوت المكنسة الكهربائية يصل إلى 75 ديسيبل، فإذا الشخير قد يصل إلى صوت أكبر من صوت المكنسة الكهربائية. ما يهمنا اليوم ليس أسباب الشخير ولا طرق علاجه، ما يهمنا اليوم هو هل الشخير هو إنذار مبكر للوفاة، للجلطات أو لأمراض القلب. هذا ما سوف نناقشه اليوم، وكما تعودنا في استخدام الأبحاث ذات الجودة العالية. قد يرتبط الشخير بانقطاع النفس، وقد يكون هناك شخير بدون انقطاع النفس. النوع الخطير من الشخير هو الذي يصاحبه انقطاع في عملية التنفس أثناء النوم لثواني، وقد تتكرر هذه العملية عدة مرات أثناء النوم. إذا تكررت هذه العملية أكثر من 5 مرات في الساعة، فهذا يعني أنها متلازمة انقطاع التنفس أثناء النوم، ويصاحبها أحيانا نوم نهاري أو نعاس في فترة النهار، وهذه المتلازمة لها آثار ضارة جدا على الصحة. في السابق كان يعتقد أن مشكلة انقطاع التنفس أثناء النوم نادرة، ولكنها الآن وجدت أنها قد تصل إلى 20 أو 30% في بعض الأبحاث. هناك ناس مصابون بانقطاع التنفس ولكنهم لا يعرفون ولا يتم تشخيصهم نتيجة صعوبة تشخيص هذه المشكلة، حيث أن الطريقة الوحيدة لتشخيصها هي عن طريق دراسات النوم، والتي قد تستهلك ليلة كاملة يتم من خلالها مراقبة المريض أثناء النوم، ومن ثم تشخيص هل لديه انقطاع في التنفس أم لا. بمنهجيتنا التي تبحث عن أقوى الأبحاث وتنقح أقوى الدراسات، حصلنا على أكثر من 9 مراجعات تنقيحية. كل مراجعة من هذه المراجعات نقحت عددا من الأبحاث. إذا لدينا إجمالي ما يزيد عن 150 بحث حول علاقة الشخير وانقطاع التنفس بأمراض خطيرة مثل أمراض القلب والجلطات. إذا ما نريد أن نعرفه، متى يصبح الشخير إنذار مبكر لأمراض القلب وللجلطات وللوفاة المبكرة؟ في الحقيقة إذا كان لديك هذه الصفات التي سنذكرها الآن، فأنت في خطر كبير أن تكون مصاب بانقطاع التنفس أثناء النوم، والذي يؤدي إلى هذه الأمراض الخطيرة. هذه الصفات هي: إذا كان لديك معدل السمنة أكثر من 35، معدل السمنة معدل كتلة الجسم، وإذا كان العمر أكثر من 50، وإذا كان الجنس ذكر، والمصاب بارتفاع في ضغط الدم، ولديك صوت شخير عالي. فهذا يعني أنك قد تكون بنسبة كبيرة مصاب بمتلازمة انقطاع التنفس أثناء النوم، وتحتاج أن تذهب إلى الطبيب لكي تتأكد من هذه الحالة. في خلاصة هذه الحلقة، بعد جولتنا في الأبحاث والتي سنمر عليها بعد الفاصل، وجدنا أن الشخير إذا لم يصاحبه انقطاع في النفس فهو غير خطير، ولكن إذا كان الشخير مع انقطاع في النفس أو التنفس أثناء النوم، فإن الشخير يصبح خطير، وهو عبارة عن إنذار مبكر لأمراض القلب وإنذار مبكر للجلطات وللوفاة المبكرة. فلذلك يجب أن نأخذ الأمر ونذهب إلى الطبيب لكي نعرف هل لدينا هذه المشكلة أو لا.
بالنسبة للشخير المصاحب لانقطاع التنفس وجدنا 8 مراجعات بحثية، كل منها تناولت عشرات الأبحاث. المراجعة الوحيدة التي أجراها رايت والتي لم تجد علاقة بين انقطاع التنفس أثناء النوم وأمراض القلب كانت قديمة تعود إلى 97. أما بالنسبة لبقية المراجعات والتي أجريت من عام 2012 إلى 2017، هذه المراجعات حوالي 8 مراجعات نقحت أكثر من 130 بحث. هذه المراجعات وجدت علاقة بين انقطاع التنفس أثناء النوم وأمراض القلب. يهمنا أن نذكر أن هذه المراجعات تتناول دراسات طولية. ما هي الدراسات الطولية؟ هي دراسات تتابع الشخص من قبل مرحلة المرض ثم تمضي معه إلى أن يصاب بالمرض، متابعة على فترات طويلة قد تمتد إلى سنوات. أجرى العالم وانج مراجعة تنقيحية نقح فيها 12 بحثا، وهذه الأبحاث وجدت أن هناك علاقة بين الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم وأمراض مثل أمراض القلب وأمراض الشرايين. المراجعة التي أجراها وانج تناولت دراسات ضمت أكثر من 25,000 شخص. مراجعة أخرى أجريت بواسطة بورتو وقد شملت 3 دراسات، ووجدت أن هناك علاقة بين انقطاع التنفس أثناء النوم واحتشاء القلب الميوكارديال انفاركشن، وهذه الدراسة شملت أكثر من 5,000 شخص. في مراجعتين أجراهما أجي وأكيل شملت عشرات الدراسات وكان فيها حوالي 12,000 شخص. وجدت هذه المراجعات أن الناس الذين لديهم انقطاع تنفس أثناء النوم هم أكثر عرضة للإصابة بمرض القلب، ويبلغ الخطر لديهم ضعف الخطر الذي في الإنسان الذي ينام بشكل طبيعي. مراجعة تنقيحية أخرى أجريت في عام 2014 ووجدت أن هنالك علاقة بين انقطاع التنفس وأمراض القلب في الرجال ولكن ليس في النساء. هذا الشكل الفورست بلوت يوضح المراجعة التي أجراها وانج، ونرى أن الدراسات هي عبارة عن المربعات الرمادية ومعظمها تقريبا يقع يمين الخط، وهذا يعني وقوعها يمين الخط يعني أن هنالك تأثير ما بين انقطاع التنفس أثناء النوم والوفاة المبكرة. أيضا الشكل الثاني الفورست بلوت الثانية وهي للعالم دونغ، والذي شملت حوالي 9 دراسات، هي عبارة عن المربعات السوداء أو الرمادية، وكلها تقع يمين الخط بشكل واضح، وهذا يدل دلالة قوية على أن انقطاع التنفس أثناء النوم له علاقة بأمراض القلب والأوعية الدموية. الشكل الثالث هو أيضا للمراجعة التي أجراها لوك في 2012، ووجد لوك جميع الدراسات المربعات السوداء تقع أيضا يمين الخط، وهذا يعني أن هناك علاقة قوية ما بين انقطاع التنفس أثناء النوم وحدوث جلطات دماغية. إذن انقطاع التنفس أثناء النوم الذي يرافق الشخير هو إنذار مبكر عن أمراض قد تحدث بعد سنوات، أمراض تحدث بعد سنوات طويلة مثل أمراض القلب وأمراض الجلطات وكذلك احتشاء عضلة القلب، وأيضا هو يزيد من خطر الوفاة المبكرة.